مانيش مصدوم، اما مصدوم خاطر اول مرة نسمع، واول مرة نسمع اللي انت استهلكت كوكايين. كنت ناكل فيها ماكله، توا الحمد لله تحت ما نجم. انا راني كان نحكي هكايا ما على باليش، خاطر انا حاجة جربتها وحبيت، ولا غالب وصغير وما نعرفش. نادم bien sûr. bien sûr نادم. ومن انا كي نحكي هكا باش الناس اللي تتفرج فينا ما يحصلوش يطيحوا في ال thème هذا، راه تهلك الصحة وتهلك ال mémoire، تردك على اعصابك، تولي تعمل حاجات ما تعرفش على روحك شنو عملت، وفلوسك surtout فلوسك تلقى روحك معناها عادي، معناها نهار اخر لطف توقف في الكراف في الكياس وتعدي تزفر وحدك، معناها حاجة عادية تنجم تصير لك، مخك تخربه لك. قوم نلقى روحي بيت في بلاصه، قلت شنو نعمل هنا؟ يزبل. هاي مرة قمت نلقى روحي في فرنسا، passeport ي في جيبي، مشيت passeport في جيبي وخذيت طيارة، تقول ماشي طالع المرناق ولا هبط البن عروس. ماكش فايق؟ لا فايق، فايق المشكلة. أما بتأثير المخدر؟ أما بتأثير، من بعد نقول شبيني شنو نعمل أنا لهنا، شبيني شنو صار؟ كوكايين تأثيرها مدوي، خطير ياسر. خطير على الآخر، مش أنا برشا artiste وات في العالم وجوارات وتي تعرف معناها مش.